हज़रत शेख मौलाना वली ख़ान साहब अल मुज़फ़्फ़र साहब जन जे हुकुम मुताबिक़ मां मुख़्तसर वक़्त जे लाइ दावत ॾींदुमि जेके अरबी ज़ुबान में इंशाअल्लाह अवां सां मुख़ातब भी थींदा। असांजा कराची जा मेहमान अख़सुल ख़ास हज़रत मौलाना यूसुफ़ क़मर साहब के मैं उनको हज़रत को गुजारिश कर रहा हूँ कि वो आएँ और अपने ख़यालात का इजहार फरमाएँ और कुछ अरबी के हक़ाइक़ के हवाले से इन तमाम अहबाब को और हमारे बहन बच्चियों को मुस्तफ़ीद फरमाएँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अत्बाइहि बि इहसानिन इला यौमिद्दीन, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल तआला इन्ना अंज़लनाहु क़ुरआनन अरबिय्यन लअल्लकुम ताक़िलून। वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमह, औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। क़ब्ल कुल्लि शै उरीद उक़द्दिम कलिमात अश्शुक्रि वत्तक़दीर व कलिमात अत्तबरीक वत्तहनियति लिइख़वानी अलमुशरिफ़ीन القائمين بهذا الحفل المبارك الناجح الفائز. هذا حفلنا الثاني، حفل التخرج للطالبات لجامعة اللغة العربية المفتوحة بباكستان، وجميع الأحباب القائمين بهذا النظام وجميع الإخوان المساعدين، خاصة الشيخ الحافظ عبد الوهاب منتظمنا ومديرنا نستطيع نقول، ومهتمنا كما نقول بأنه هو الذي رتب هذا الحفل المبارك الناجح، وجميع الأحباب سواء كانوا من جميع علماء الإسلام. وخاصة أقدم لكم كلمات الشكر بأنكم ساعدتمونا وجئتمونا وتشرفتم في هذا الحفل المبارك، وجميع الإخوة والأخوات وجميع الأخوات اللواتي شاركنا في هذا الحفل المبارك. وكذلك أقدم كلمات التهنئة والتبريك، ألف تبريك لجميع الطالبات اللواتي تخرجنا الدفعة الثانية للجامعة اللغة العربية المفتوحة بباكستان. فأنا متكلم معكم كمدير للجامعة اللغة العربية وكأستاذ للغة العربية. فهناك أقدم كلمتين، كلمة للطالبات وكلمة لكم. أما كلمة الطالبات فنرجو من الطالبات اللواتي درسنا وتخرجنا في هذه الجامعة المباركة، هذه الجامعة الفريدة في العالم، الجامعة اللغة العربية بباكستان. هذه جامعة تدرس فيها درس النظامي كلها باللغة العربية، الدراسة بأكملها باللغة العربية، فهذه الجامعة الوحيدة التي تدرس الدراسة باللغة العربية. لا ندرس هناك لغة أخرى كما تدرس في جامعات الأخرى الأردية وغير ذلك. أما أنا كمدرس لا أعرف لغة الطالبات، ما أدري إيش لغتهم، بروهية، سندية، بلوشية، لا نعرف. نبدأ بتعليم اللغة العربية بهذه الطريقة، بحمد الله نجحنا ووصلنا إلى هذه المرحلة الطيبة المباركة كما تشاهدون وترون. لذا نرجو من جميع الإخوان القائمين بهذه المدارس في العالم، ليس فقط في باكستان أو في هذا البلد المبارك، في العالم، أن يأخذوا هذا النظام، أن يدرسوا في جامعاتهم، بل لا يدرسون بل يحولون جامعاتهم جامعات اللغة العربية، أن تكون لغتهم لغة الدراسة لغة عربية. فهذا من الأسف الشديد لا توجد هناك مدارس كثيرة في باكستان تدرس هناك لغة عربية كلغة دراسية. هنا نجد جامعات كثيرة تدرس هناك دراسة عصرية كلها بلغة إنجليزية، فالطلبة والطالبات والأساتذة والقائمين بنظامهم كلهم يتكلمون بتلك اللغة.
ولكن من الأسف الشديد لا توجد هناك مدارس إلا عديدة جدا، قليلة جدا. لذا نرجو، وهذه رسالة إلى جميع الإخوان القائمين بهذا النظام، مشرفي المدارس، أن يأخذوا هذا النظام ويدرسوا بجامعاتهم اللغة العربية، دراسة كلها باللغة العربية. فأما الرسالة للطالبات، نحن لم ندرس علوم بأسرها بتمامها، أو لم نؤدي حقوقهن كما كان حقهن، فنحن مشينا وأرشدناهم إلى طريق طلب العلم. وصلنا إلى مرحلة، فأما الوصول، أما التعمق في العلوم، في علوم الحديث والقرآن والتفسير والفقه، في جميع العلوم أرشدناهم طريق وأخبرناهم طريقة المطالعة، أن يطالعن، أن يكثرن من علومهن ويتبحرن في علومهن بكتب أخرى. لذلك الآن جميع الطالبات اللواتي تخرجن لا يظنن أنفسهن، لا يرون هؤلاء الطالبات بأنهن تخرجن أصبحن عالمات. هؤلاء لسنا عالمات، بل هؤلاء طالبات حقيقيات، حقيقة هؤلاء طالبات. وأما الرسالة لهؤلاء الإخوان الذين موجودين وجميع الناس الذين يشاهدون في هذا بفيسبوك أو مباشر، أن يأخذوا هذا النظام. أي نظام؟ لهم نظام أن يتعلموا اللغة العربية، أن يأخذوا اللغة العربية، لأن اللغة العربية هي ليست لغة فقط للعرب، كما جاء في حديث، لو كان حديث ضعيف: من تعلم العربية فهو عربي. لغة عربية هي لغة الشعب الإسلامي، لغة عربية هي لغة الأمة الإسلامية، لغة المسلمين. علينا أن نتعلم هذه اللغة وندرس أبناءنا ونتكلم في بيوتنا. ناس يفتخرون بتكلم الإنجليزية في بيوتهم، علينا أن نفتخر بتكلم هذه اللغة المباركة في بيوتهم. علينا أن نتكلم ونكلم الناس ونكلم أولادنا وأطفالنا وأسرنا وأهلنا وأزواجنا وأحبابنا بهذه اللغة المباركة. كمسلمين أن يأخذ هذه اللغة العربية فيتعلم بنفسه ويفتخر بهذا التحدث والكلام باللغة العربية. لذا بقلة الوقت، لأن الوقت ضيق جدا، فأختصر بهذا الكلام. وشكرا جزيلا، جزاكم الله خيرا، وجزاكم الله خيرا أنتم شرفتمونا بتشريفكم المبارك. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.